دلوقتي احنا على شمالنا منطقه السنترال بزنس ديستريكت، وباين من هنا البرج الايقوني اطول برج في افريقيا بارتفاع 386 متر على ارضي و79 دور، وبيحيطه 19 ناطحه سحاب. النهارده احنا داخلين R3 نتفرج على كل المعالم الموجوده اللي فيها والانشاءات اللي حاصله فيها والناس اللي عايشه فيها. دلوقتي احنا داخلين R3 هنلاقي ان كل حاجه خلصانه، من اول اللاندسكيب لغايه الواجهات لغايه التشطيبات الداخليه، وهنلاقي ان الناس ساكنه بالفعل وفي حياه، بل في محلات النهارده موجوده بالفعل. بل النهارده اصحاب محلات خدوا بشكل ابتدائي ارض حق انتفاع علشان يقدموا منتجاتهم كمطعم، زي مطعم الشرقاوي مثلا شغال هنا في R3. حضراتكم لو تشوفوا كل المباني الموجوده وكل حاجه ممهده بنسبه 100%. كنا زمان بنقول ان العاصمه الاداريه الجديده هتبقى موجوده، والR3 هتبقى مدينه سكنيه او حي سكني جنب الحي الحكومي وجنب حي الوزارات، جنب الحي المالي، جنب الداون تاون، قريب جدا من المحور المركزي او دائره العاصمه الاداريه الجديده. هيكون جنبها محطه تبادليه LRT، والمونوريل هتجمع معاهم القطار المكهرب اللي هو توصل سرعته ل 250 كيلو متر في الساعه. انا مستغرب بكل صراحه، طبعا شرف لبلدنا وحاجه مفرحه. طبعا الجميل ان هنا ده صناعه الدوله، يعني الدوله عامله ده للشباب المصريين، فعاملاه على اعلى مستوى، يعني مهتمه بكل التفاصيل. انا حاسس ان انا في احسن كومباوند من كومباوندز المعموله من الشركات التطوير، حاجه محترمه جدا واليت قوي وراقيه جدا. والمحلات الموجوده تحت العماير دي موجوده تحت كل العماير اهي. الدوله هتطرحهم في مزاد عالمي ان هو هيبقوا تجار المحلات والمطاعم يقدروا يشتروا فيهم، بس اهم حاجه طبعا بكنترول في حته مين النشاط ايه. طبعا التنت ميكس الدوله مهتمه بيه جدا، فمثلا المحل ده هيتباع سوبر ماركت، هيتاجر ده المطعم، ده هيتعمل كذا، مش هتبقى اي حاجه وخلاص. هنا طبعا ده الميدان اللي واخداه دولمن، عاملاه حق انتفاع من الدوله وعاملاه بشكل شيك جدا في الR3. الجميل ان هو النهارده الشباب المصريين يقدروا يتملكوا في الوحدات دي بقسط بيوصل ل 20 و30 سنه. بل الرئيس عبد الفتاح السيسي وعد في وعود، انا متوقع ان الوعود دي فكره ان هو ياجر شقق وشقق مفروشه، انا متوقع ان هي ممكن تكون هنا في العاصمه الاداريه الجديده في الR3. يعني انا دلوقتي ممكن تبقى شقتي هنا، وبصوا شايف ايه؟ شايف البرج الايقوني. تخيلوا شقتك من الدوله، انت حضرتك تخرج من بيتك المسجد قدامك، شايف ايه؟ شايف اعلى ناطحه سحاب في افريقيا كلها. انا مبسوط ان ده عمل حكومي، يعني ده عمل دوله. والجميل ان العاصمه الاداريه الجديده مختلفه تماما وبعيده كل البعد عن مثلا مشروع توشكا او اي مشاريع اللي حصلت زمان ان هي معتمده على فرد مثلا بموته او بنهايته تنتهي. لا، العاصمه الاداريه الجديده دلوقتي هي شركه ماسكاها، وهي شركه العاصمه الاداريه الجديده، مهتم بكل تفصيله فيها. انا لو بتكلم اللواء احمد زكي عابدين بكل صراحه، الراجل ده ما بينامش الليل علشان يركز في كل تفصيله ان هي تطلع باحسن جوده. فالنهارده فعلا احنا بنتعامل مع مناطق في العاصمه الاداريه الجديده مفروض ان هي اسكان شباب واسكان متوسط. انا شايفها ان هي تصلح ان هي لو عملنا عليها بوابه وبقت جيتد تبقى كومباوند، يعني حاجه في قمه الرقي وفي قمه الجمال. يعني بصوا ما بين بيتك وبين العماير المقابله ليها كميه المناطق الاستراحه، وتحس ان احنا في جاردن او حديقه او نادي، حاجه لطيفه بكل صراحه. انا عاجبني الاهتمام بكل تفصيله دي. طبعا جوله سريعه في الR3، ولكن انا حبيت ان انا اوريكم اغلب التفاصيل الموجوده فيها وتقسيمتها والفاسيلتيز الموجوده فيها، من اول المساجد لللاندسكيب للمناطق الاستراحه للمظاهر الجماليه اللي احنا شايفينها دي. فكره ان حاجات هتطرح في مزاد، فطبعا حاجه فير جدا، مش هيحصل زي ايام زمان اي حاجه يبقى فيها تلاعب او اي حاجه تحصل مش قدام كل عيون الشعب. فالنهارده الموضوع هيبقى ايه؟ مور بروفيشنال، وهو اللي بيسعر نفسه على حسب العرض والطلب. طبعا دي جمعيه في الR3، وانا فرحان من كميه الفاسيلتيز الموجوده هنا، ودي تقويه شبكه لان الشبكه المفروض هنا تبقى 5G، حاجه محترمه جدا. لو حضراتكم حبيتوا تستثمروا او تسكنوا في العاصمه الاداريه الجديده تقدروا تتواصلوا معايا على الرقم الموجود قدامكم على الشاشه على الواتساب، وانا هكون في خدمتكم انا واستشاريين عقاريين معتمدين من شركه ARG. دمتم يا رب دايما بتشتروا حاجه كويسه وبتوصلوا لحاجه كويسه، وبتبحثوا وبتتعبوا علشان تختاروا حاجه تكون مناسبه ليكم بنسبه 100%. شكرا ليكم.